السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا غاليين؟ عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا. معاكم النهارده الشيف مي امين. النهارده هنعمل وصفة كلنا بنحبها واكلة كده بنتلم كلنا عليها، خصوصا في الافراح. كلنا بنحب نعملها وبنعملها بطريقة سهلة وبسيطة، بس بنعملها عند الراجل. لا، النهارده جبت لكم وصفة كفتة الرز بطريقة سهلة ومقادير ومكونات مظبوطة جدا عشان نعملها في البيت بطريقة سهلة وبسيطة. يلا بينا نبتدي ونشوف مقاديرنا ايه. ما تنسوش كمان هنقول النهارده شويه اسرار، تابعونا لاخر الفيديو. وما تنسوش بقى طبعا، يعني اتمنى كده دعمكم وكمان تفعيل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد، والاشتراك في القناه وكمان الكومنت. اتمنى يا رب تشرفوني وتنوروني. طيب، اول حاجه هنبتدي بيها مقادير الكفته. مقادير الكفته معانا سهله جدا وبسيطه ولطيفه جدا، ما فيهاش اي صعوبه، وموجوده كمان عندنا كلنا في البيت. عباره عن نص كيلو من اللحمه، اذا كانت بقى لحمه جملي او كندوز تمشي معاكي، تقدري تجيبي اي نوع من الاثنين. معانا نص كيلو. معانا النص كيلو هياخد كوبايه من الرز. الرز هنا عندي انا غسلاه كويس، وببتدي ان انا اسيبه بس ينشف معانا عشان ابتدي اعرف ان انا اطحنه. معانا ايه كمان؟ معانا بقدونس وشبت وكزبره، كل حاجه منها نص حزمه. يعني هتجيبي الحزمه تقدري حضرتك، انا اقولها لكم كده بالبلدي، نقدر ناخد نص الحزمه بتاعتنا بتاعت الشبت والبقدونس والكزبره. وكمان معانا 3 فصوص من الثوم المفرومين، وبصله متوسطه مش كبيره، وهقول لكم ليه واحنا شغالين طبعا. وكمان هناخد معلقه صغيره من البيكنج باودر والملح، وكمان كزبره ناشفه وكمون، وعايزه اقول لكم نعناع جاف، وده السر بتاعنا النهارده الخطير. النعناع هيديها طعم حلو جدا ومميز. كمان معانا زيت علشان القلي، وهنحتاج الزيت واحنا شغالين. ده بالنسبه للكفته لو انا هعملها طبعا كده وناكلها كده زي ما كنا كلنا بناكلها واحنا صغيرين. طيب، لو هعملها بقى بالصلصه هحتاج طبعا صلصه طماطم وثوم والزيت، وهنحتاج كمان قطع كده مكعبات من البطاطس، ودي طبعا هنعملها بعد كده. طيب، اول حاجه عندي لازم يكون عندي كبه، او يكون عندي فود بروسيسور او محضر طعام علشان ابتدي ان انا اشتغل بيه. طيب، هعمل ايه؟ اول حاجه هنزل باول حاجه عندي الرز. وهنا الرز انا مش طحناه، ممكن حضرتك تاخديه تطحنيه في الكبه الصغيره عندك لو انت حابه، بس انا هنا هطحنه في الكبه بتاعتنا. هطحنه ناعم جدا. وفي كمان في السوبر ماركت اكياس دلوقتي بتتباع لدقيق الرز، بس طبعا انا مش عايزه اكلفك، احنا هنعمل كميه قليله. لو هتعملي كميه كبيره ممكن تجيبي كيس دقيق الرز، هو بيبقى سعره مش غالي، من 10 ل 12 جنيه، تقدري برضو تشتغلي بيه. اول حاجه زي ما قلنا هنجيب الرز بتاعنا ونطحنه كويس جدا. زي ما احنا شايفين طحنا الرز بتاعنا. عايزه اقول لكم بقت عباره عن بودره كده زي الدقيق بالظبط، بس هو حتى هتلاقي قوامه اشبه شويه من الملمس بتاعه، اشبه شويه من النشا. طيب، هنعمل ايه بعد كده؟ هنحط البصل عندي، وزي ما قلت لكم ما تحطوش بصل كتير عشان البصل ما ينزلش ميه جواه فيخلي الكفته تفك معانا، ودي برضو سبب من اسباب ان الكفته بتفك معانا. طيب، ممكن نعمل ايه تاني؟ ممكن كمان نحط بودرة ثوم وبودرة بصل. حطينا البصل وهنحط كمان معاه الثوم. طبعا عايزه اقول لكم الثوم هنا انا فرماه، لان انا الثوم عندي مفروم جاهز، فطبعا انت ممكن تحطي كده فصوص الثوم. هنفرم بقى كويس. ليه بقى ما حطيتش البصله او ما حطيتش اللحمه الاول قبل البصله؟ لان انا عايزه البصل يتفرم كويس مع الثوم ومع الرز، علشان لما اجي احط اللحمه تبقى الانسجه عندي تستقبل اللحمه الجميله بتاعتنا المفرومه. لازم تعرفي الخطوات دي بتحطي قبل ايه عشان تطلع لك حاجه مميزه جدا، وتكون حاجه انت تكوني راضيه عنها، واحنا نكون كمان راضيين عنها للي بياكل ويحس بالطعم. طيب، هنحط ايه بقى دلوقتي؟ هنحط الخضره بالشكل ده. وهنا عايزه اقول لك نصيحه، الخضره بتاعتك تكون ناشفه تماما
علشان برضو ما تنزلش ميه او تنزل الميه اللي جواها وتبتدي ان هي برضو تخلي لي الكفته بتاعتي تفك. يبقى سبب من اسباب ان الكفته بتفك ان انا بزود فيها نسبه السوائل. لا، انا مش هزود نسبه السوائل بتاعتها، وهصفي كل حاجه فيها كويس جدا. هبتدي انزل الجناب. لو حسيت ان المكنه بتاعتي او الفود بروسيسور بتاعي او الكبه بتاعتي مش ماشيه كويس هزودها زيت. ارجوكي ما تزوديش ميه، في ناس كتيره بتزود ميه الكفته هتفك معاكي وكمان هيبقى طعمها مش لطيف. لا، انا هزود زيت، المكنه بتاعتي هتمشي وتبقى مظبوطه جدا. حوالي معلقتين كده من الزيت الكبار، وابتدي اطحن تاني. لو تلاحظوا الزيت معايا سهل عمليه الضرب كويس، فانا دلوقتي هضربها كويس جدا. بس كده. هبتدي بقى دلوقتي ان انا احط اللحمه المفرومه بتاعتنا، وده زي ما قلنا نص كيلو من اللحمه المفرومه. طب انت دلوقتي لسه ما حطيتيش توابل. مش هحط التوابل دلوقتي عشان التوابل تحتفظ كده ما تفضلش معانا تتضرب كتير. انا عايزاها تحتفظ بالنكهه بتاعتها والطعم طبعا بتاعها. فاحنا هنبتدي نفرم اللحمه معانا وبعد كده نبتدي نحط التوابل بتاعتها. حطيت بقى كمان دلوقتي مع اللحمه، حطيت التوابل فرمتها شويه وحطيت التوابل، حطيت شويه ملح وحطيت التوابل اللي احنا قلنا عليها اللي هي الكزبره الناشفه، وكمان حطينا الكمون وحطينا الملح والفلفل، وكمان حطينا معلقه الصغيره من البيكنج باودر والنعناع الجاف. عايزه اقول لكم سر خطير وهيديها طعم مميز جدا. عندنا العيله كلها مشهوره بالكفته الرز اللي هي بتحط عليها نعناع جاف، بيديها طعم مميز جدا. يلا نضرب، يلا بينا نضرب. لو برضو واحنا بنلف حسينا ان هي تقيله معانا، تقدري برضو تزودي لها زيت. معاكي النص كيلو معاكي من معلقتين زيت ل4 معالق، تقدري تزودي زيت ما تقلقيش خالص، وده هيديكي نتيجه افضل معانا. هنضربها ونرجع لكم تاني. طبعا فرمناها كويس جدا في الكبه. ابتدي بقى ايه، اطلعها بقى وافضيها من الكبه. ادي السلاح الاول، وبعد كده هفضي بقى الخليط. عايزه اقول لكم ريحتها تجنن تجنن بجد، ريحتها حلوه قوي، هتعجبكم، جربوها. ادي شكل الكفته معانا بعد طبعا ما ضربناها كويس، وبصوا لونها حلو جدا. ما تحاوليش تزودي خضره علشان ما تغمقش معاكي. هبتدي بقى اشكلها طبعا زي ما احنا عارفين، او الشكل المتعارف عليه اللي هو الصوابع. هشكلها بقى دلوقتي زي ما انتوا شايفين صوابع، وما تكونش الصوابع بتاعتنا تخينه قوي، تكون كده متوسطه وكمان متساويه في الحجم، علشان لما نيجي نسويها تستوي معانا كلها مع بعض، ما تبقاش طبعا قطعه مستويه وقطعه لا يعني. اهو بالشكل ده كده. ممكن في الخطوه دي كمان تسيبيها في التلاجة ترتاح معاكي شويه الكفته لو انتي حابه. لو انتي بقى مستعجله عليها كده زي حالاتي، تقدري تعمليها بكل سهوله. وادي شكلها بعد ما صبعناها. بصوا حلوه جدا، وبصوا النص كيلو بيرمي كتير. كمان انتي لو حابه تعمليها اصغر من كده ممكن تبقى كمان اصغر معاكي. طيب دلوقتي هنعمل ايه؟ دلوقتي هندخلها التلاجة تتشمع معانا شويه لمده بس 10 دقايق كده، وابتدي اقليها على النار طبعا في الزيت. يلا بينا. يلا دلوقتي بقى في الطاسه على النار هبتدي انزل بصوابع الكفته. طبعا الزيت سخن جدا بالشكل ده كده، وخلي بالي وانا بحط ما بلزقهمش جنب بعض. نزلناها هي الكفته، ما تقلبيهاش بقى، استني شويه كده وبعدين تبتدي ان انت تقلبيها معاكي عشان على النار عشان ما تفكش كمان مني.
ريحه هايله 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 بجد. بصوا بتاخد لون على طول، ما بتاخدش وقت يعني على النار او في الزيت. بصوا طلعناها، طبعا لازم نطلعها على مناديل المطبخ عشان تنزل الزيت اللي جواها. بصوا يعني بجد طعمها تحفه جدا. وهنا بقى حطينا بقيه الكميه عشان نقليها. تحفه تحفه، طعمها خطير بجد. تعالوا كلوا. ادي شكلها معانا، طلعت طبعا كلها. هبتدي بقى اعمل الصلصه بتاعتها علشان نبتدي نحطها في الصلصه والبطاطس. عايزه اقول لكم ريحتها حلوه قوي، تحفه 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 بجد. في حله كده على النار هبتدي انزل بالزيت. في ناس بتعملها بالبصل وفي ناس بتعملها بالثوم، انا بعملها بالثوم بتبقى حلوه كده وخفيفه. هننزل كمان بالثوم، ده ثوم مفروم بالشكل ده. هقلب الثوم، مجرد بس ما اشم ريحه الثوم، ما بشوحوش ولا بديله لون، مجرد ما اشم بس ريحته هبتدي ان انا انزل عليه بالصلصه بتاعتها. مجرد ما اشم بس ريحه الثوم يعني عشان ما تحماش على الصدر وما تبقاش تقيله معانا. شمينا بقى ريحه الثوم، هبتدي انزل بالصلصه بالشكل ده او بعصير الطماطم. عصير الطماطم هنا، الصلصه هنا مجرد ما تغلي بس معايا ابتدي انزل فيها الكفته. طيب لو انت حابه، انا ولادي ما بيحبوهاش ببطاطس، لو انت حابه تحطي عليها بطاطس حطي عليها بطاطستين كده مكعبات على نص كيلو، هيدوكي طعم حلو جدا. يا سلام بقى، هتبقى روعه جدا. بس انا بصراحه ما بيحبوش البطاطس عشان كده ما بحطهاش معاها. مجرد ما الصلصه تغلي معانا هبتدي انزل بالكفته على طول. زي ما انتم شايفين نزلنا بالكفته، وهبتدي بقى احط عليها شويه ملح وشويه فلفل واسيبها بس تغلي مع الكفته مع الصلصه شويه، وابتدي اطفي عليها. ما بتاخدش دقيقتين على النار، وابتدي ان انا اطفي عليها وما تسيبهاش كتير على النار عشان الكفته ما تتهريش منك ويبقى طعمها مش ظريف او تطرى كمان مننا. يلا بقى بينا نغرف الكفته، بجد ريحتها وطعمها خطير. عايزه اقول لكم انا جعت. ابتدي بقى اغرفها كده، طبعا بألف هنا وشفا. لو الكاميرا تيجي كده وتورينا الكفته وجمالها، بصوا تحفه جدا. عايزه اقول لكم بصوا شكلها عامل ازاي، ما فكتش طبعا معانا وريحتها خطيره جدا. وممكن انت زي ما قلت لك تزودي البطاطس. احنا بقى نزود كده ونزينها بشويه كزبره، بصوا بقى، او طبعا بقدونس حسب المتوفر عندك. دي شكلها معانا، دي شكلها معانا الكفته بالرز. كفته سهله جدا وبسيطه، تقدري كمان تخزنيها عندك في الفريزر او في الديب فريزر، وتقدري تحطيها في اطباق اللي هي الفوم، وكمان تاخديها معاكي في المصيف. كل سنه وانتم طيبين. عارفين ان المصيف خلاص احنا في الصيف وبنحب المصايف، فلو رحنا ومعانا كفته الرز دي على القلي وعلى العصير الطماطم هتبقى سهله جدا، ومفيش اسهل من كده ولا اروع من كده. دي كانت وصفتنا النهارده. طب قبل ما انسى بس، هتقدموها مع ايه؟ هتقدموها مع الرز بالشعريه او الرزه ورزه او كمان الرز الابيض. وكمان بقى يا سلام لو حتتين بتنجان مخلل، يا سلام روعه جدا. صدقوني انا جعت من الريحه وكمان من الوصف. دي كانت وصفتنا النهارده، اتمنى يا رب تعجبكم وتنول رضاكم وتقولوا لي رايكم ايه. كنت معاكم الشيف مي امين، واستنوني في وصفات تانيه جايه كتير ان شاء الله. ما تنسوش اهم حاجه الاشتراك والدعم والسبسكرايب والاشتراك في القناه، وكمان ما تنسوش تقولوا لي رايكم ايه. باي باي.